ثواني شوف. انا ما اوه wow wow. what the hell، what the hell، يعني اقسم بالله وجعني راسي، راسي وجعني. oh my God، شوف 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 شوف. لا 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 يا ابن الكلب، يا ابن التوت توت. اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد شباب، مثل ما شفتوا من اول المقدمة فيديو هاكر. المحتوى الفيديو اليوم هاكر. okay، راح اترك وعدت حبيبنا هيرو وعلاء يعملوا المقدمة اليوم على هذا المحتوى الفيديو. بترك الميكروفون لهم، تفضلوا. اهلين يا شباب يا متابعي clan اليكو من كل بقاع العالم. في هذا الفيديو ان شاء الله والله كنا جد جد مصدومين انا واليكو. دخلنا على غير المعتاد في فيديو يعني ديو ضد متابعي اليكو، يعني ما دخلناش في البث المباشر ودخلنا يعني عادي ن loot في مكان بعيد observatory. طيحنا تقريبا 2 ديو انا واليكو، يعني squad ين. بس المفاجأة كان يعني مفاجأة كما تعرف يا اليكو، الهاكر. الهاكر، ايوه هذا الهاكر. تشوفوا في الفيديو كيف الهاكر هاكر، راح تشوفوا الشباب هاكر يعني، وبيكشف الاماكن الناس. اذا لاحظت يا ليكو يعني بي zoom على ناس قبل ما يظهروا. وقف وقف وقف، نترك الفيديو، باقي الفيديو للناس يشوفوهم. okay شباب، ان شاء الله الفيديو يعني يعجبكم. المفاجأة راح نترك لهم يشوفوا كيف قوة هذا الهاكر، ونترك علاء يكمل لنا المقدمة. يلا علاء. علاء شوي مرضان وصوتي مرضان وكل شيء فيه مرضان، بس المهم بعد ما خلصنا ال room جبنا الهاكر لعنا لهون، حكينا معه وسألناه كم سؤال. بس الغريب انه صار له بيلعب بالحساب هذا اكثر من 7 شهور، وبال7 شهور مهكر اللعبة وحسابه لهلا ما تبند. okay، ما بعرفش شو احكي اكثر من هيك، يعني 7 شهور بيلعب بنفس الحساب والحساب لهلا مش متبند. يعني وين مسؤولين الشركة من هذا؟ وين مسؤولين الشركة؟ يعني الهاكر هذا اكثر من مرة نتلني بال ranked. مزبوط. shot. انا بكون باركود مع شخصية الوك. مزبوط. وانا باركود جبني ال headshot، فما بعرف شو احكي اكثر من هيك. okay، شكرا لك علاء، شكرا لهيرو المقدمة الحلوة. شباب ما بدنا نطول عليكم اكثر من هيك، راح نحولكم على ال gameplay وتشوفوه ونعجب، وان شاء الله يعجبكم. نشوفكم على خير، سلامات. ها انتبه انتبه، في واحد امامنا، ها انتبه انتبه معلم. شفته؟ معني؟ واحد وراك، واحد وراك، واحد وراك. وينو هذا؟ One down. هيرو تسمعني؟ ايه الو تسمعني؟ واحد وراك، واحد فوق، واحد فوق بالليل. All headshot، all headshot، all headshot. يا زلمة يا اخي، المتابعين على ال live بالعادة يتابعونا في يكون stream snipe، بعمل لهم هال room خليها هيك من دون stream snipe ولا شيء ولا شيء. بيتهم يا زلمة معلم. يلا روح. تابعونا. ايه تعال لو حجي، تعال تعال تعال. ابو الليل في ابو الليل انتبه، في واحد عنده sniper. ها من بعيد من بعيد من بعيد. امامنا امامنا هو امامنا امامنا، في شخصين هون. قول لي ايش ضربني بال AWM، AWM، AWM. يخرب بيته يخرب بيته يخرب بيته يخرب بيته. ولي شو كيف قتلك؟ كيف قتلك هذا؟ كيف قتلك يا زلمة؟ Headshot، headshot، ما فهمتش ال headshot كيف. لا يا زلمة عن جد؟ اصبر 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 اشوف، اصبر اشوف شو يسوي. معقول هذا القتل قتلك هالسرعة هاي؟ ثواني ما لسه ما تكلمت كل. ثواني اتفرج عليه، ثواني اتفرج عليه يا خيو، ثواني طول بالك. شوفوا نعمل zoom. ايش هذا؟ هذا noob. يا زلمة حبيت نعبي دمي انا. قول لي what. oh wow. لا هاكر. شو هذا يا زلمة؟ هذا يعني. لا يا زلمة شو هاكر؟ ثواني ثواني، اعمل له report، اعمل له report يا زلمة. يخرب بيت. ثواني نضيفه، حاول نضل نجرب نضيفه. يخرب. يخرب بيت سنتو يا زلمة، شفت شو عمل فيهم؟ هاكر هاكر اقسم بالله هاكر، كيف راح يسوي يعني بدون ما يزوم على الراس يجيب headshot؟ يخرب بيته، يخرب بيت سنتو، شفت كيف جابهم يا زلمة؟ لا نفس الشيء عمل لي انا، نفس الشيء عمل لي انا. لا يا زلمة لا تقولها، اقسم بالله headshot على السريع، طحت في ضربه واحدة. انت ما عرفت كيف ما ضربك headshot. ولك يا زلمة ولا الواحد يجيني يا زلمة، يعني الواحد يعمل رومات للحلوين واكثر شيء يعني اكل هوا يجي هاكر، يعني شو استفدنا يا زلمة؟ استغفر الله العظيم. هذا مين الوسخ اللي ضافه؟ مين الوسخ اللي ضافه هذا؟ استغفر الله، من وين اجى هذا يا زلمة؟ من وين اجى؟ خربوا اللعبة والله، يخربوا اللعبة يا اخي، خربوا اللعبة. شوف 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 شوف، قول لي شوف شوف what the hell، شوف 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 يا زلمة، wow wow ما هذا يا علي؟ ايش هذا؟ لا يا زلمة، هذا وسخ وينعل شكله كمان. يخرب بيته، شوف كيف يا شباب، شايف كيف؟ شايفين كيف شباب؟ اوه الله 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 على الهكر. وهيرويكو يدخل معنا ال room، الله عليك يا هيرويكو room وكل شيء يا زلمة. شو هذا؟ ما يخاف على حسابه هذا؟ يا اخي يعني ها شفت شوف شفت شفت في ناس، في واحد قدامه، في واحد قدامه ابو الليل. يا اخي جهز سلاح، سلاح هو شافه على ما اظن. ثواني شوف. هذا ما اوه wow wow what the hell، what the hell يا علي، اقسم بالله وجعني راسي، راسي وجعني. oh my God، شوف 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 شوف، لا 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 لا، توت توت يا ابن التوت. شايف شو عامل فيها يا زلمة؟ اقسم بالله خردقهم يا زلمة. هذا شو هذا؟ هذا على مين يضحك هذا يا زلمة؟ شوف الوسخ، مبسوط يا وسخ. مبسوط والله، فرحان الكلب والله. شوف لا حول الله لك يا زلمة، يعني ما عاد عندي كلمة يا زلمة. شوف شوف كم عمل فيهم يا زلمة. هذا هكر وكلب كمان. كنت بعتبرك اسطورة ال AWM يا علي. يا زلمة هذا حط هذا الهكر اللي عنده يا زلمة، ما خلاص خربت خربت، يخرب بيت سنتو. هذا squad يطرحهم، squad يطرحهم لوحده. ولك يا زلمة ما يهمه، شوف يعني يعرف الناس، ها عنده هكر كشافه وهكر headshot. شوف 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 ضفته ضفته، انا ضفته، انا ضفته يا ضيفه، انا كمان ضفته. شوف نحكي، شوف بدي ابهدله انا على شكله. يخرب بيت سنتو يا زلمة، هكر يا زلمة. علاء دخلنا بهكر يا علاء، دخلنا game هكر هكر. لا هي هكر يا زلمة. لو تشوف يا زلمة، لا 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 لا، لو تشوف، لو تشوف علاء راح عم سجل، راح تسجل الفيديو وراح انزله على هذا. هكر ايش؟ headshot؟ هكر headshot وهكر كشاف. يعرف الناس وين هذا اقسم بالله. طيب علاء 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 بدي اعطيك ID، ضيفه ماشي؟ سجل عندك، سجل 1 2 1 2 2 8 5 7 2 2. 1 2 1 من اول، من اول 1 2 12 12. طيب 22. ايوه 57 22. ضيفه ضيفه ضيفه، اذا يقبلك تجيبه. عامل group وضيفه. يا زلمة بدي افهم منه ليش عم بيهكر اللعبة وبيخرب اللعبة يا زلمة، يخرب بيت سنتو. لك لو تشوف يا زلمة عم نلعب، عملنا room هيك للمتابعين يا زلمة، يقعد يهكر في الناس يا زلمة، والله ما يخجل على حاله، عم يتيم كمان. شو وسيخ. انت عامل بس هلا ولا ايه؟ لك لا يا زلمة، عملنا room هذا للمتابعين على ال Discord، فهمت علي؟ ودخل واحد هكر. انا والله اكثر من مرة بال rank قتلنا زيه يا زلمة. قلت لك مرة. لا شوف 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 لا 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 شوف شوف لا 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 اقسم بالله. شوف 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 شوف، الله يرحم، هي الدم والله راحت يا زلمة، راحت خلاص. شوف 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 شوف، ما يهمه. يا زلمة، لو بتشوف يا علاء، لو بتشوف يا علاء عم سجل يا علاء. لا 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 كثير، اقسم بالله كثير على الهاكر هذا، والله كثير. 13 kill. شايفين شباب؟ ولا همه حدا. طب كان في واحد على اليسار ما كان شايفه؟ شوف شوف شوف، قاعد يعرف مكانهم، يعرف مكانه الوسخ. خرب بيت ست يا زلمة. يا علي لاحظ شيء قبل ما يجي الكاشف، قبل ما يجي الكاشف حط ال zoom هناك. شفت شفت؟ You see that؟ هيرويك يا زلمة، شايفت؟ كيف حسابه لهلا ما تبند؟ ما بعرف يا زلمة والله كارينا تعبانة. هيرويك كمان يا زلمة. 3700. شفت؟ 3700 كمان نقاط عنده؟ يا زلمة. لا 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 لا. كيف ما تبند والله شيء غريب يعني. profile ه شو؟ اعطينا profile ه كيف يعني ال kill ات، نسبة ال hit. شوف شوف. اوه لا لا والله قتلوا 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 قتلوا. سلام من فوق. يخرب بيت انتو. شفت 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 كيف؟ كفو كفو عليك يا ميدو، كفو والله كفو ميدو، والله يا اخي تاخذ like ميدو، كفو كفو يا قاتل الهكرات يا ميدو، كفو. هون يا زلمة يخرب بيته، ان شاء الله يقبل ويجي يحكي معنا. بس هذا حساب قديم يعني. نخرج قديم وهيك؟ مش انه جديد جديد يعني، صار له 2 4 6، عنده 7 fire pass ات. او 7 fire pass ات ويهكر بالناس، يخرب بيت سنتو. حساب صار له 7 شهور، عنده نسبة ال headshot 63%. يا زلمة يلا تعال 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 تعال، اطلعوا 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 اطلعوا. يا زلمة ما قدرنا نعمل شيء يا زلمة. الهاكر جا. ليكو الهكر الوسخ يخرب بيت يا ابني، يا ابني ليش تهكر اللعبة يخرب بيتك؟ يا وسخ، ليش تخرب اللعبة؟ الو الو، شو يا زلمة ليش عم تهكر اللعبة هيك؟ شو عم تستفاد؟ شو عم تستفاد يخرب بيتك؟ شو عم تستفاد؟ يعني وين المتعة باللعب عندك؟ يعني ما شو عم تصير؟ فهمني بس، فهمني ليش تهكرها؟ ليش شو تستفاد؟ شو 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 يعني؟ انت noob يعني هيك هيك عم تهكر اللعبة؟ بس اعمل كيف عشان اذا بقتل واحد headshot؟ تعمل كيف؟ مبسوط؟ مبسوط يا وسخ؟ ضربتك headshot، ضربتك headshot. شفت ومبسوط كمان، شفته ومبسوط؟ طب يعني شو استفدت يعني؟ فهمنا ليش شو استفدت؟ يعني تقتل الناس، تهكر اللعبة، تخرب اللعبة، تستفاد يعني؟ انت ولاد عم تابعني الهكر الثاني، يعني شو بتستفادوا من هالهكر وكل هالاشياء؟ هيك صار لك قديش مهكرها انت؟ قديش وقت؟ كثير كثير كثير. طب من وين جايب الهكر؟ من وين جاي؟ من 7 شهور بس. طب شوف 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 يا زلمة، اكتب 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 شيء، اكتب شيء على على شو اسمه؟ على اللعبة هون، اكتب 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 على الشات اخوي. طب يا زلمة شوف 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 شوف، ثواني شوف ال ID. يا شيطان يا شيطان، رأسك فجرتولك يا شيطان. لا والله حرام عليك، اقسم بالله لو كنت. طب فهمنا فهمنا، طب من وين جبت هالهكر؟ noob، اقسم بالله noob تعمل هاكر noob. يا طب شو عم تستفاد من هالهاكر؟ شو عم تستفاد؟ شو عم تستفاد؟ شو عم تستفاد؟ يا اخي اذا قدرت تواجهني مبسوط كمان الوسيخ. راح تشوف شو حسوي لك. ثواني اذا بلعتك ban ان شاء الله حسابك بكره يطير، ما تخاف على حسابك يطير يا دب. لا ما بخاف. ليش ما تخاف يعني؟ عشان هذا هاكر يعني pro يعني. هاكر pro يا حبيبي، هاكر pro نزل جديد على السوق، شو عم تضحك علينا انت؟ هاكر pro يعني كيف يعني هاكر pro؟ يعني ما حدا يحس عليك؟ يا زلمة مبين صورناك من اول للاخر، صورناك يا اخي. ما يقدروا يعملوا لي شيء. ليش؟ ليش؟ لانه هاكر يعني قوي. يعني يا حبيبي جارينا خالك؟ لا لا ابن عمي، ابن عمي. ابن عمك يشتغل في جارينا؟ يخرب بيتك. طب هذا من وين جبت هذا الهكر؟ انت من وين جايبه؟ من وين جايبه؟ كيف انت تلعب على ال PC ولا على الهاتف؟ من وين؟ صديقي يعني. تلعب على الهاتف ولا على ال PC؟ لسه ما طلعت على ال grandmaster وانت مهكر اللعبة، يعني لازم تطلع. لا انا يعني بلعب kill، يعني بنزل يعني في البيك في البرازيل. تلعب kill، تلعب kill ومبسوط يعني، kill و booyah. طب يعني طب يعني شعورنا نحن الناس اللي عم نتعب عم ندخل هالجيمات وبنضيع فاتورة الكهرباء وهالاشياء، انت تجي تخرب علينا؟ شو ما تحس فينا؟ عم نشتري كهرباء وبنلعب وبنضيع وقت بطارية وكل شيء، وانت يعني تجي هيك تهكر تخرب كل شيء؟ يقول لك نوابة. يا زلمة. انا ال pro. راح عنده رقصات وعنده كل شيء. بس قريبا يا وسام. رح تبند حسابك انت. يلا يلا يلا، روح روح روح، يلا ان شاء الله بحسابك راح يتبند باقرب وقت ممكن يا وسام. راح نشوف. نشوف. okay يا حلوين، مثل ما انكم شايفين المقطع كله يعني اللعبة يعني بصراحة كل ما عم تخرب. okay ان شاء الله يعني يشوفوا حل بسرعة لهالمشكلة، ما تكون مثل بابجي وغيرها الالعاب هذول، ما بدنا نذكر اسماء العاب ثانية. okay بتشكر الجميع اللي تابعنا لليوم. okay لا تنسوا تروحون على ال Discord شباب، راح نخصص رومات، نرجع نعمل رومات خارج ال live. okay ونشوفكم على خير ومسابقات جديدة بإذن الله تعالى. شكرا للجميع اللي تابعنا لليوم. لا تنسون تعملونا like و share و subscribe وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم. نشوفكم على خير والسلام عليكم.